صباح الفل، صباح السعادة، صباح الخير، صباح كل حاجة حلوة، صباح النونة المقنفذة، صباح كل يوم جميل يطلع علينا. ويا رب كل سنة وانتم طيبين، والأيام اللي جاية تبقى أحلى من اللي عدت، وسنة سعيدة علينا وعليكم وعلى أمة محمد أجمعين يا رب. طبعا زي انتم ما انتم شايفين كده الدنيا الشتاء عندنا طول الليل تشتي، وطول الليل النور قاطع. وأنا طبعا قمت من النوم قلقانه على الفراخ، بس بسم الله ما شاء الله يا رب. الشمس بدأت تطلع اهيت. استني يا نون، استني يا نون، استني يا نون. طبعا في بنات قالت لي صوري لنا البيت من تحت. ده البيت من تحت عندي اهو، البوابه دي بسم الله ما شاء الله اللي بتدخل عندي الشمس. وديت المكنه بتاعتي اللي انا بخيط عليها، ودي هدوم ناس بيجيبوها عشان بعمل منها حاجات، يعني بتبقى مثلا عباية زبونة والزبونة مش عايزة تلبسها، فبتجيبها لي بعمل لها منها مثلا. يعني ده كده الترنج ده ترنج بنوتة صغيرة اهو، احسن من الجاهز كمان اهوت. حاضر. دي ترنج بنوته، كانت عبايه بنوته وهي مش عايزاها واحده يعني، فقالت لك بدل ما ارميها تعملي لها حاجه لبنتي، خدها اعملها بناطيل. فقلت لها خلاص ماشي، بدل ما نعملها بناطيل هعملها لك ترنج. ده بالنسبه بنات كمان بالمره انتوا فكرتوني. لو انتوا حابين، انا ناويه افتح قناه جديده عايزه اسميها هي تبقى خاصه بالخياطه بس، فمحمد ابني مش موافق، بيقول لي هي مش هتجيب لك مشاهدات. فانا قلت له انا هاخد راي المتابعين، ولو حابين، لو حد حابب ان انا اعملها يبقى انا اعمل القناه ديت. بصراحه انا عايزه اعملها لتعليم التفصيل والخياطه. ده بقى الرف بتاعي، ده كان في المحل وانا جبته هنا علشان راسه حاطه فيه القماش بس اللي هو متكركب ده، لان طبعا كل اللي بتيجي بتنكت وبتتفرج وبتشوف. وده البيت بتاعي والسلم. وامبارح حمو وامبارح انا نقلت الفرن، ده كان في الاوضه جوه، جبته هنا بره تحت السلم علشان اعرف اقدر اخبز هنا فيه، عشان الاوضه كانت بصراحه بتبقى ضلمه عليا. وده الدقيق والرز بتاعي. هنا بقى انا طلعت الطيور على السطح بصراحه، لان الديك والفراخ كانوا بيتعاركوا مع بعض دايما. كنت بلاقي الديك يتعارك هو الذكر السوداني، وبصراحه ربنا والفرخه البيضه ديت لما على فكره بوظت البيض وسابته وقامت. فمش عارفه ايه السبب بصراحه، حيرتني بصراحه. فكانت كل ما تطلع تاكل الذكر السوداني يتعارك معاها جامد ويضربها يمرمطوا بعض. حسيت ان هو هيموتهم، فقلت مش مشكله، البط بيتحمل شويه، البط ممكن يتحمل البرد والشتاء، لكن الفراخ لا. طبعا طول الليل الدنيا تشتي، وانا دخلت صحيح شفت الفراخ بس حابه اوريها لكم. دي طبعا الاوضه اللي انا حاطه فيها البط السوداني. ده البط السوداني بتاعنا، هما بقوا شويه صغيرين، هما ما ماتوش، بس انا اديت لاختي منهم. ده الحمام اللي دايما بحطه عشان يتجوز بعضه، ومش هين عليه يتجوز بعضه، مع انه هم اخوات، بس مش عارفه ايه الموضوع. ده الفراخ بقى يا بنات، ده الحضان بتاعي. على فكره اللمبه كمان طفت عليها هي. طبعا يا بنات زي ما انتوا عارفين لازم بتدفي جامد وبتحبسي جامد بكل امكانياتك، عشان خاطر الايام ديت الله المستعان البرد بتاعها شديد بصراحه. بسم الله. حتى حطيت كمان باب خشب اهو عشان الكتاكيت ده اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. البنات اللي قالت لي انت حتى، طبعا والله هم بردانين، انتوا عارفين لو مش بردانين ما يرقدوش كده، لو دافيانين هتلاقوهم بينكشوا. بسم الله الرحمن الرحيم، يا بركة اسماء الله. انا كنت طلعت دوت شويه مع البط بصراحه ربنا. في بنوته قالت لي طلعي الكتاكيت من مع الفراخ، بس بسم الله ما شاء الله جسمهم دافي وحلو اهو. قالت لي طلعي الكتاكيت من مع الفراخ عشان خاطر نفسهم وحش هم والبط. البط بقى ما شاء الله تبارك الله ما عادش باقي منه غير 3 بطات. اما الفراخ الهندي ديت يا بنات انا حطيتها هنا لسبب واحد،
هما بيدفوا بعض، هما صحيح ولاد الادب وبيعضوا الطيور اللي بيقفوا معاهم، بس انتي تخيلي يعني ان الفرخين اللي هما، بصوا انا مجرد ما بدخل باجي شد الباب ده تاني عليا عشان خاطر ما يبقاش فيه اي نفس برد، لان بصراحة الجو والله المستعان الدنيا برد جامد. الفراخ البلدي بتاعتي، الفراخ البيضة ديت انا جايباهم يوم السبت والنهاردة الاربع، يعني السبت والحد والاثنين والتلات، رابع يوم لهم النهاردة، رابع يوم لهم النهاردة لسه. بس بسم الله ما شاء الله هما فيهم واحد كمشان اهو، بس حلوين. ودول بقى الفراخ الهندي، هما بصراحة ربنا الفراخ ديت كويسة الفراخ، بس بصوا هما اهو كان عنده اسهال. امسك كده التليفون يا محمد. اما بتلاقي حاجة زي كده اولا، اول حاجة اول خطوة بتعمليها ان انت بتشيلي ده اهو، كان عنده اسهال ابيض. اول حاجة ده لو فضل زي ما هو كده الريش ده بيفضل عنده الاسهال على طول، فانت لما بتنضفي المكان ده خلاص بيرتاح بعد كده. دي اول خطوة. تاني خطوة ده بقى من ايه يا بنات، انا مجربة ده قبل كده وعارفاه، عارفة سببه ان انا حطيت دواء هنا في المية كتير زيادة عن حده، فبعد كده باجي قاطع عنهم الدواء خالص، لان انا مجربة دي اكتر من مرة وعارفاه، باجي قاطع عنهم الدواء خالص. ايه استنى بس في حاجة انا عايزة اعملها، عدي تعالى هنا. انا عايزة الفراخ الهندي ديت بتعض بصراحة ربنا، مجرمين من وحتى وهم لسه صغيرين، يعني بيعضوا الفراخ البيضة، حطيتهم مع البط بيعضوا البط، حطيتهم مع الفراخ ديت برضو بيعضوهم. انا بفكر في فكرة بس بصراحة ربنا قلبي مش جايبني، انا عايزة اقرط منقرهم، بس انا هجرب في واحد اللي هو الشاذ فيهم قوي ده، اشوف هو هيعمل ايه، اشوف هما الاول هيعملوا ايه مع بعض. هما لو يفضلوا ولاد حلال كده ويطلعوا فوق كده كانوا يبقوا كويسين. بصوا يا بنات، بصوا الفرخ الابيض هوريكم مراحل النمو بتاعته. بسم الله ما شاء الله، ده اللي كان ابيض. ارجعي يا نونا عشان الكهرباء. بسم الله الرحمن الرحيم. اقعدي يا بنتي يا نونا، اقعدي مكانك كده. بصوا يا بنات، ده كان ابيض فاكرينه، لسه هو فيه ابيض. بصوا عمل ازاي، ريشه بقى شكل الريش الديك الكبير. ده مش هيبقى ابيض خالص، انا كنت بقول هيبقى ابيض، ده ديك ريشه اهو باين. ده النهارده هم عمري كام، عمري شهرين تقريبا عمري شهرين. حتى اخوه هناك اهوت برضو اهو بقى خالص. هوريكم بقى البربرة هتبقى لهم هما التلاتة دولت، هما ديوك التلاتة، لكن هي فيهم بربرة واحدة بس بيضة، هما كانوا 4. لا دي ده برضو ديك. بصوا يا بنات ريشه عامل ازاي، شبه الديك الكبير بالظبط. والحلو اللي هناك ده هو بعرف، مع ان هو هندي ما عنديش بلدي خالص. بصوا الفراخ عامله ازاي، متوحشين. لو واحد منهم هجم على فرخ تلاقيهم كلك يجروا وراه، يعني بسم الله ما شاء الله ربنا يهديهم، عاملين شكل المفترسين، ديناصورات. شايفين البربرة يا بنات، ريشها لونه، استني يا نونا اقعدي مكاني يا نونا الله يهديك اقعدي. بصوا ريشها لونه عامل ازاي، يختلف خالص، لونها هادي وريشها احمر كده، مفيش اسمر خالص اهي. ديت بربرة. بصوا الديك فرحها عامل ازاي، والديك فرحها بسم الله ما شاء الله وافي، هي معديه من تحت رقبته. ده بقى اسمر خالص اهو، بس ديت بربرة ان شاء الله يعني فيما بعد. تعالوا يا حبايبي، المفروض لو اما بيبقى الجو برد وتلاقي الفراخ ديت لمت على بعضها كده، انت بتنحكشيهم عشان يقوموا ياكلوا، لان هما لو بردانين بيفضلوا قاعدين كده. بس يا محمد سيب دول، انا مش عايزه دول، انا بتكلم عن البيض، الفراخ الدماركي. انا عايزه امسك الفرخ اللي بيجري وراهم ده، من المتوحشين ده.
منكم لله. المشكله ان انا ما عنديش مكان تاني احطهم فيه. طلعتهم بره في الحوش من بره، لقيتهم بيعضوا البطتين، وغير كده كمان لقيتهم بردانين، برد عليهم هيموتوا خساره. فرجعت تاني لسه مدخلاهم تاني النهارده والله، بس مش عارفه اعمل فيهم ايه، بس عمالين يعضوا في البط ويعضوا في الفراخ. بصوا الله المستعان. بيجري ورايا ازاي. انا بفكر اوعي يا نونا كده، انا بفكر اقرط منقاره بصراحه. لا لا يا ام، لا والله في فراخ بنشتريها. انزل هناك. كنا بنشتري فراخ من المزارع كانت بتيجي كده. لا سيبيه يا ام. كلوا يا حبايبي، بس خلي امك كده اهو. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله ما شاء الله. بصوا الفرخ بسم الله ما شاء الله، نوعيته حلوه ازاي. ده رابع يوم ليه، بس والله جعان، لان اللي ينشالوا ده هم قاطعين قلبهم من قله الاكل. ويعني انا لو مسكتك وقربت منقارك مش هتزعل؟ هما مش مدينهم فرصة خالص ياكلوا والله، بس انا مش عارفة اعمل ايه، يعني مفيش مكان تاني احطهم فيه لوحدهم فيه برضو. استني يا ام سيبيه كده. تعال. ما هو مش ده اللي كان في ريحه، وده كمان. ما هو ده ما بيعبش قد كده. استنى بصوا، عمر شهرين، عمر شهرنا. بسم الله ما شاء الله تبارك الله اهوت، ما شاء الله تبارك الله. كتم الريش. دي فرخة، دي هتبقى بربرة. لا يا ام والنبي. هنشوف يا محمد عليه الصلاة والسلام. استنى يا محمد، وكان هي بتعضني انا كمان اهو. هشوف يا محمد، لو لقيته هيضايقها مش هعمله يعني. مش هيضايقها ازاي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. امي هاخد الترتوفة بس، وانا هيهون عليا اقصه اصلا. ده انا غلبانة والله. انت عارفين حتى لما يكبر ما يعرفش يعض اخوه، بس انا ما قربتوش جامد. يا نونا انت راكبه فوقي كده. انت عارف في المزارع يا امي، انت عارف في المزارع بيعملوا ايه؟ بيقرطوه خالص. خالص ازاي؟ استنى بس. كله كده اهو. اي والله بيشيلوه، بيبقى جاي مش عارف ياكل، بينقي لحبايه الحب مش بيعرف ياكل. طب وانت تعملي كده لما تسيبيه بقى؟ دي محمد، وانا عارفه انا اصلا مش جاي لي قلب ان انا اقص. ماشي، انت نازل دايخ ليه؟ عشان يبطل عض فيهم. فرقة حسب الله. فرقة المفترسين، دول في يمنا ودول في يمنا. المشكلة ان هم اصلا المفروض هم يبقالهم اوضة لوحدهم. ان شاء الله لما ربنا يوسع عليا كده وابني الدور التاني ولا حاجة، الدور التالت هعمل لهم اوضة لوحدهم. بصوا طب يستاهل يتقرط ده ولا ما ينقرطش؟ هما شوية عشان يمكن كانوا بعيد عن بعض شوية، يمكن عشان كده هيردوا لبعض تاني. اتفرجوا، عشان الامير دفيان بياخد حمام تراب. على فكرة حمام التراب للطيور ده مفيد جدا. بيستحمى دايما، الفرخ بيحب يستحمى في التراب وفي الحاجات ده حلو قوي للفراخ، بيغسل البكتيريا والحاجات اللي في جسمها. بعد استحمى في التراب في الطين بره. اطلع بعد شويه هنيجي نشوف الفراخ ديت عامله ايه. انزل يا عم الحاج لو سمحت، انزل روح شوف مصلحتك. هم عايزين حاجه عاليه يقفوا على، ما تناول لي الخشبه اللي بره دي يا محمد. ايوه كان شايفين اللي بيستحمى في التراب ده؟ المشكله بقى ان هم بينكشوا. شوفوا فرحان ازاي. المشكله ان هم بينكشوا بقى كده ويعملوا في التراب، بيردموا العليقه بتاعت التانيين. هم بيفحفروا وينقوا، انما التانيين غلابه. بس والله مش عارفه اعمل ايه، غصب عني بقى. يلا كده احنا خلصنا هنا، نطلع بقى نشوف البطتين اللي فوق والحمام اللي فوق عامل ايه في الشتا ده.
لان بصراحه ربنا انا كنت قلقانه على دول، والحمد لله هم صحيح انا مش مطمنه عليهم في وسط العقارب التانية ده، بس لا حول ولا قوه الا بالله، ما باليد حيله، اعمل ايه؟ مفيش عندي مكان تاني احطهم فيه. ده بس قاعدين كلهم مع بعضهم مدفيين. ربنا يهديهم، هم مدفيين بعض، ده هم كده. تعالوا هنا، تعالوا اما احط لكم شويه نشاره تحتكم. تحتهم ما شاء الله ناشف وحلو اهو، بس هم اللي خايفين من التانيين وبيكنوا على بعض، ساعة ما بيروحوا عندهم ما بيقربوا عندهم بيعضوهم، هم بيخافوا منهم، بس يوم ولا حاجه وهياخدوا على بعض تاني. شايفين يا بنات دوت قشر بيض. قشر البيض ده انا بحطه يتحمص، سواء قشر بيض طازه او قشر بيض فراخ كرايد او قشر بيض بط، اي قشر بيض يعني المفروض بتحمصيه، ما بترموهوش، بتحوشيه على بعضه. ده قشر بيض كان كويس، كنت فاقشه البيض واخده البيض ده، بتحمصيه كويس وبتصحنيه وبتدقيه. فعشان انا بقى ما اقعدش احمص على البوتاجاز واتعب نفسي، بعمل فيه ايه؟ بقى احطه على فرن الغاز وانا بخبز يحمص واحطه على الاكل. بسم الله. محمد طبعا كده انا قافله عليهم بباب. هاي نونا يلا عد. طبعا انا طلعت فوق عند الطيور اشوف الطيور اللي على السطح، عشان انا حاطه البط فوق هناك اهو، لان المكان تحت زي ما قلت لكم هما والذكر الذكر السوداني والديك الهندي بيعضوا بعض. وده قشر البيضه اهوت اللي انا عملته معاكم تحت. طبعا انا كنت قافله على الحمام امبارح طول النهار، والنهارده كمان والله المفروض يتقفل عليه، بس شايفه الشمس طلعت شويه. طبعا قشر البيض ده مفيد جدا للحمام يا بنات، بيخشن الحصلة بتاعته، بيخشن الأنثى بتاعته، وبيعمل عنده مناعة وكالسيوم، يعني حلو مش وحش، بس هو المفروض يندق شوية عن كده. بس الحمامة بتنقي ما بتخليش، بتكسره. نعم يا نون، نعم. ايوه يا مشينا يا نون. هسيبهم بقى يفطروا. تعالي يا نون، تعالي نحدي خلي الحمام ياكل. اقعدي هنا يا نون، اقعدي اقعدي الله يهديكي. طبعا لسه ما كنستش السطح، لسه طالعه اهو، المفروض انه ما يقفش عليه ميه كده، بس بقى الله يسامحه الراجل اللي كان مسويه ما عملش عشان كده عامل ميه. طبعا الدنيا شاتي عندنا النهارده، وما كنتش قلقانه غير عشان الفراخ الصغيره، لان هم بصراحه ربنا هم اللي خايفه عليهم، هم دول بس البطتين اللي عندي. والذكر دهوت كمان حسيت ان هو مش بيكسر كويس، مش بيملى مش كل البيض بيطلع فيه كسر. مش عارفه بقى هو العدد زياده عليه ولا هو ايه. طبعا في بنت سالتني وقالت لي امبارح في الفيديو، والله في الفيديو بتاع الاكل، ما كانش فيديو عن طيور خالص، وقالت لي انا عندي الفراخ عينها وجعاها اعمل لها ايه. بالنسبه للفراخ اللي عينها وجعاها حبيبه قلبي، ده بيبقى برد جامد، هم واخدين دور برد، ومن كتر البرد عامل لهم وجع في عينيهم. فانتي حافظي عليها، دفي افرشي تحت منهم في الارضيه تبنى او اي حاجه عشان خاطر المكان، وحاولي تعملي لهم ميه ببصل بليمون بتوم علشان يضيع البرد من عندهم. ادخلي على الوصفه عندي هتلاقيني منزله الوصفه ديت. كان البط كان تعبان والله العظيم، ما خدت معاهم غير يومين 2، وبسم الله ما شاء الله بقوا زي الفل. فانتي جربي وان شاء الله مش هتخسري حاجه. اهم حاجه في الايام اللي احنا فيها دي نحافظ من البرد، لان البرد بصراحه ربنا الله المستعان، الله المستعان على الاطفال وعلى الطيور، يعني مش على الاطفال بس، فربنا يعدها علينا على خير. يلا يا شباب، يلا يا بنات، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. واتمنى من الله ان الحلقه بتاعت النهارده تكون عجبتكم وما تكونش تقيله على قلبكم، وبحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.